الشباب، كيجيوني بزاف ديال الاسئله، علما انه كلشي دايرينو في landing page اللي هي الا دخلتي المفيد.ma/école غادي تدخل، غادي تلقى هاد la page هادي. هاد la page راه كتشرح اي حاجة غتبغي تعرفها على المفيد. زائد الا محتاج شي حاجة اخرى من بعد راه غيتواصلوا مع l'équipe باش يجاوبوك على هاد les questions. اول حاجة هو المركز التدريبي، علاش، كيفاش، شنو كيعطي، التعريف ديالو هنايا. بغيتي bien sûr تسجل، راه هادشي اللي كيسالي هو احجاز مقعدك الان ومرحبا بك معنا وتسجل هنا. اول حاجة كنشرح لك علاش المفيد، علاش school، علاش الدراسة حضوريه، علاش استاذ معاك متبع معاك. donc راه غادي تفهم شنو طاري، غادي تفهم علاش vraiment هاد l'école. donc هنا كنشرحوا لك الحوايج اللي هي اساسية وعلاش خصك تسجل في هاد l'école. بغيتي تسجل، bien sûr هاد ال bouton كاين هنا. شنو غادي تتعلم في هاد 10 شهور؟ شنو غادي تتعلم؟ شنو ال programme؟ شنو هما الاساسيات اللي غتعلم اولا المهارات اللي غتولي غتقنها ان شاء الله الا تبعتي مع les profs ديالك؟ اول حاجة bien sûr عندنا مثلا في التجارة الالكترونيه، علاش، كيفاش. شوف، غتولي ان شاء الله top الا تبعتي مع ال prof ديالك، وهادو هما ال skills ان شاء الله اللي غتعلم. شي حوايج اخرى ما ذكرناهمش هنا، ولكن هادو هما الاساسيات اللي الا تعلمتيهم je suis sûr ما يبقاش عندك مشكل فاش في الويب ان شاء الله او في ال digital. هنايا بزاف ديال les questions اللي كيجيونا حاولنا نجاوبوا عليهم بلا ما نبقاو نجاوبوا كل واحد بوحدو. راه جاوبنا هنا على الاغلبية ديال les questions، مثلا شحال من المقاعد اللي كاينين، واش خصني نكون expert ولا نكون عارف ال basics ولا كذا باش ندخل معاكم، اين niveau خصو يكون عندي باش ندخل معاكم، فوقاش غادي تبدا الدراسة وشنو غادي يكون فيها، واش غادي نحصل على شهادة في التالي ديال الدراسة ولا لا. كاع هاد les questions جاوبنا عليهم. غادي تدخل الى bien sûr في التالي بغيتي تسجل، غادي تبرك على احجاز مقعد الان.